خايف كأنه لسه حي جديد بيشوف حياته بعين أبوه وأمه، واحد كأنه طفل برد شريد ملقاش حنان يمسح دموع الحزن غير كمه، يجري ويسابق كل دمعة نازلة من وشه الخشب ويعاند الوقت اللي نازل لسع بعقربه، يسرح في طول السكة والمشوار ينسى بغباء السكة والمشوار، يقلب عياطه لضحكتين في هزار، يوهب ضلوعه مركبة للغرقانين وسط الدموع، يكفيه دلال الأكسجين جوه الرئة بدل الضلوع، قابل شيطانه في المراية استعجبه، الحالة كانت صمت منجم قبل ما يدوس الزرار ويسيح شرار في الحبل ويبوس البارود، وعينيه عيون المخبرين تسرق حكاوي من اللسان، والقلب كان تفاحة تنجي قبل ما تموت الغيطان، الخطوة كانت نملة خايفة بتجري من النار العظيمة على الصراط المستقيم، والكل واضح جنب عقله بيستعيذ بالله من الورد الرجيم، والدنيا أوسع من بيوت النحل أضيق من صحار الأرض في عيون الحشيش، كان الغشيم اللي بيدخل بالدراع كان الوحيد اللي ما بيخافش الديدان لو يوم ملاك الموت في وسط الأرض جاع، بس الليلة دي حس أنفاسه الأخيرة بتحضن الرئتين كحضن وداع، خايف لأنه في نهاية الثورة والميتين على الأرض ماتوا بحلمهم، والغاز بيسحب من عينيه الدمع بالعافية، كان من يومين بيكسروا بالشوم قلوب الدبابات، بس الشجاعة الليلة مش كافية، مرمي قصاد المشرحة شمر عينيه علشان يشوف هل مات وحيد أم دي حلاوة روحه مترخن عليه، في صوت ضعيف كان العدو العزرائيل بيقول لهم عالجوا الجروح، فتبسم باكيا من قولهم لسه في روح.